قصف صاروخي بعد اتفاقية عنان. هاي اتفاقية عنان يا بشار الأسد، تفضل شوفوا يا مسلمين، شوفوا يا عرب. قصف على المدنيين العزل.